السلام عليكم. كنوجه الشكر الكبير للأخت المحترمة البقالي، وفعلا وقفت معايا بزاف وكانت ديما راه الإشارة في أي لحظة، وفعلا لبات لي الطلب كيف ما أنا بغيته، وعرفتني على الزوج ديالي اللي لقيت معاه انسجام وتفاهم، وربطتنا واحد العلاقة زوينة اللي كانت النهاية ديالها زواج. وفعلا كنت فرحانة بزاف بهذا الزواج هذا، الحمد لله اللي تم على خير وبخير. وكبداية كانت تجربة زوينة، عرفتو على طريق واحد الصديقة ديالي اللي حتى هي كانت سجلت معاهم وتزوجت بسببهم هما. كان عندهم واحد الدور كبير معنا حنايا كناس اللي كنجيو نتسجلوا عندهم، كانوا كيتفاهموا معنا في كل شيء، احترام، كانت واحد ال relation زوينة معاهم بزاف، وفعلا كيستاهلوا اكثر من الشكر، والله يجازيهم بخير، وانا كنتمنى لهم مسيره موفقة.